السلام عليكم خاوتي في فيديو جديد. خاوتنا اليوم جينا نهضروا على ماتش تاع الجزائر contre الارجنتين، خاوتنا كلاسيكو الارض خاوتنا. المهم قبل ما نبداو ديروا لنا j'aime، abonnez، وديرنا commentaire شباب ويا كمل معنا الفيديو. صحيت خاوتنا، كيما على بالكم الجزائر دارت تحضيرات ال coupe du monde، لعبنا اربع مباريات، ربحنا ثلاثة منهم وجبنا تعادل contre اوروغواي، ياكو فاهمين. واحد المباريات اللي فزنا فيها كانت contre منتخب هولندا خاوتنا. عملك مش معناها هولندا مكلاسي الثامنة في العالم خاوتنا، وحنا ربحناها. تسمى كاع الناس، كاع الشعب الجزائري كاع كان مداير توقعات واحد كاع تكسر خاوتنا. المهم حنا واش قلنا؟ الارجنتين غادي نربحوها، ما على باليش كل واحد واش بدا يقول. قال لك الانسان الجزائري داير في عز تاع موجد الشيبس الجو كذا من نعمل التبناش تاعو للمهد ايا. قال لك نبداو خاوتي، 5 دقائق الاولى ماركاونا بيت الاول. او شنو هذا؟ واش بيتكوفيتش راه كنت ديرهم في باطل يا ايا. واش قال لك؟ قال لك مازال نكملوا يا خو، بالك ما تسرى، بالك تلقينا حسبونا hors-jeu حفصة شابه على 5 دقائق شيبي ماركا بيت. او قال لك الجزائر تما شغل هذا البيت ما صح تحسب لنا hors-jeu، mais خاوتي بهذا البيت شغل بينا لهم باللي حنا ماشي ساهلين، راكم فاهمين كيف؟ بينا لهم بهذا البيت باللي حنا منتخب ماشي ساهل خاوتنا. عفسه شاب صح، زادونا 5 دقائق ماركينا ميسي بيت. يا خوتي سمحوا لي، mais ما سمحوا لي بريه داعي انا هذه يا خو. واش خو طلقنا شوية خويا ميسي، ماركيت بيت يا خو. انا ما فهمتش عفسه، normalement ميسي au moins يكون كاين joueur لاصق فيه يا خو، زعما coupe du monde تاع 2022 جيتي في ماتش تاع السعودية الارجنتين البلي كان لاصق فيه ميسي خاوتنا، ما طلقوش كاع يا خو. هكذاك وقدر ميسي ماركي بيت، باش دير مليح في بالك يا اخي. جي حنايا يا خو طالقين لي ميسي وحده يا خو، اول chance ليه هو وحده وماركا بيت يا خو. شنو هذا يا خو؟ قال لك معليش يا خو، بالك كش ما نقدروا نريكوبيري البيت، ما على باليش كش ما نديرو. يا خو نقدروا كش ما نديرو هدا. يبدا الماتش، نص ساعة الاولى خاوتي الارجنتين حرمت البالون علينا. نقول لك حرمت البالون ماشي معناها اتليتيك ولا ارسنال جابتها la défense، لا لا خويا، معناها انت ما تجي البالون خويا، هذه هي معناها انت اللي كنت مداير كيما اتليتيكو وسيميوني خاوتي. صحيت موراها دقيقة 40 اللي جواتها الارجنتين، قال لك قريب يخلص mi-temps الاول، انا يعني نجبدو شوية la défense، نمدو لهم بالون للمصاغر شوية يلعبوا. حتى دقيقة 40 بدنا نتوشيو بالون، نتيرو شوية تيور خاوتنا. ولا غريب يا منتخب فيه محرز، ايت نوري، لاعبين يلعبوا، لاعبين شغل لاعبين كاع يعرفوهم يا خو، باش في الاخر ندوشو بالون دقيقة 40 يا خو، والله غير عيب هذه يا خاوتنا. المهم معليش خلاص mi-temps الاول، كاع قلنا بلي بيتكوفيتش حيدير هدا خاوت. فيت اليوم تسقلا يا خو، دخل عموره، دخل محرز، دخل بوعلي، اليوم نفسدوها خاوتنا بولبينا. انا وش خاوتنا دخلنا وقال من 10 دقائق ماركاونا باش deuxième ميسي من ميسي تاني ميسي خطينا يا خو، بيت hors-jeu ماركيت لنا دوكا زوج بيوت يا خو. واش كحيب واش طلع بينا الراس تاعك في coupe du monde خاوتنا؟ باش نقول لكم عفسه، ميسي مور الماتش دا هو الهداف التاريخي تاع coupe du monde، طلع على ظهرنا هذه كما يقول لكم سمعت عارف في تاريخنا خاوتنا، باش نقولها لكم مرة. المهم نكملوا دوك نشوفوا واش حيصرى يا خو، بالك بيتكوفيتش ما حيدير. المهم قال لك بدا كملنا، قال لك 2-0، قلت معليش خاسرين 2-0، قلت بالك دوك هما يبردوا يوليو la défense يمدوا لنا بالون لينا خاوتنا، بعد حنا رانا نكملو نلعبوا بالبالون، راكم فاهمين، نسيو نخترقوهم، راكم شايفين كيف. ايا واش صرا؟ لقيهم دخلوا الفاريز، دخلوا نيكو باس، دخلوا سيميوني. واش خو واش اللي عزيز راكم حايبين طلعوا ال score تاعكم يا خو. ايا خاوتي زيدونا بيس troisième. نعم ميسي ماركا هاتريك في الجزائر يا اخي، في بلاد ميسي طلع خدم التاريخ تاعو بك يا هداف تاريخي لكاس العالم مناصفة مع كلوزا يا اخي. ايوا كيفاش يا اخي ولينا اسمه عار يا اخي، دخلنا ماشي في التاريخ، دخلنا في مزبلة التاريخ يا اخي. المهم خاوتنا خلاص الماتش كالعادة حتى ال10 دقائق الاخرين باش حكمنا شوية بالون يا اخي، شغل كاع les joueurs تاعهم خلاص قال لك باش حكمنا شوية بالون يا اخي، هاكا كل ماشي يزيد نجبد زوج تيور ما نهضروش خاوتي score نخرجوا به يا اخي. معليش خاوتنا دوكا خويا حتقول لي كيفاش نديرو باش نتكاليفياو؟ صحيت في المجموعة تاعنا كاين منتخب واسمو حصارة النقاط، غلط اسمه الاردن خاوتنا، حنا خاوتنا في الاردن غلطنا برك معاك، منتخب اسمه الاردن خاوتنا. هذا الاردن يا خاوتي اسهل منتخب في المجموعة، normalement نلعبوا ب les joueurs تاع المحليين ونربحوهم يا اخ. منتخب يا خاوتي كما يقول لك باش تشوف برك عفسه، انت باش تشوف عفسه تلقى الجزائر يا اخي واش دارت؟ لعبت الاوروغواي علاه باش تبريباري الارجنتين، زادت لعبت البوليفيا تاني باش تبريباري الارجنتين، ولعبت تاني الهولندا باش تبريباري النمسا. والاردن شكون يلعب لها باش نبريباري؟ حتى واحد يا اخ. النمسا لعبت لتونس باش تبريباري الجزائر، راكم فاهمين كيف؟ الاردن واحد ما يحلبها يا اخ. المهم لازم هذيك الاردن نربحوها ب score. علاه؟ احنا خسرنا 3-0، راك شايف كيفاش خسرنا 3-0 باش يتعادلنا في النقاط مع كش منتخب اللي هو اردن ولا النمسا ما على باليش. كي نتعادلوا في النقاط كيفاش حنا نتكالفيو خرمي، كيفاش حنا شغل نتكالفيو هما لا لا، بفارق الاهداف خاوتنا. حنا خسرنا مع الارجنتين، تسمى فارق الاهداف راهو ناقص 3، يتسمى لازم نعاودو نخلفوها هذاك الخساره، نخلفوها في الاردن. لازم الاردن يا خاوتي نديروا لها ردة فعل قتاله، ندخلوا نربحوها ب 4-0 directement، منها نخلفوا لهم فارق الاهداف ومنها نخلفوا لهم نخلفوا ديرنا الارجنتين يا اخ. شايفين كيفاش زعفنا كاع فرقه في الاردن خاوتنا. هذا واش لازم نديرو من الاخر، لا خيار ثالث يا اخ. المهم ما نفرقوا زعفنا في الاردن، واش حيصير اخويا؟ دوك نقول لك شاكا غادي كحيصر تلعب مع النمسا. النمسا يا خويا تفرق زعفك في الاردن تربحها 4-0، فرق الاهداف راك رجعته، والنمسا تكون لعبت contre الارجنتين، تسمى minimum الارجنتين تكون النمسا تكون خسرت 2-0، فاهمين كيفاش؟ يعطيك الصحه. تسمى هنا واش حيصرى؟ تولي نتايا الارجنتين الاولى، النمسا ثانيا، النمسا ثاني، احنا الجزائر ثانيا، النمسا ثالثا. هنا واش حيصرى؟ لعب عني خويا العزيز، انا حرم عليهم البالون. شوف خويا، دفاع والهجمات المرتده يا كله كان نقول لك خويا، دفاع والهجمات المرتده شريك، défendi ولعب على شي contre-attaque خويا وجيبها برا خويا العزيز، ونجيبوا الاردن برا ونتكاليفيو كمركز ثاني. طاحوا مع مركز ثاني، وش حيصرى؟ نسبه كبيره، نسبه 80% حتواجه اسبانيا. كي تواجه اسبانيا نديروا معاها مباراه مشرفه يا اخو، ماشي كيما الارجنتين، لا لا، نديروا معاها مباراه تاع شغل كيما الجزائر الالمان 2014، فاهمين كيفاش؟ ونخرجوا بشرف، وهكذا انتهت رحلتنا في كاس العالم يا اخو. الله غالب، هذه هي، هذا اش عندك انت المنتخب تاعك يا اخي، حسبت تديها ما تديهاش، باينه نهايتك هنا يا خويا العزيز. خاوتنا هنا وصلنا لاخر تاع الفيديو. اذا راكم حابين يا خاوتي كل سمانه نهضروا على واش كاين في Coupe du monde، كتبوا لنا تحت في les commentaires، ونتلاقاو في فيديو القادم. سلام.